إذا كانت القصة بإيد الصبايا بحبش شوي فيهم هيك بالنص. Good luck honey. بالقوة بيزركوا رجالهم. اسألوا. بيقدر يعملها بس يقوي قلبه. رح ياكل رح ياكل، أكل ثلاثة، أعرف. بسرعة ما معك وقت، كلها بتمك، حطها بسرعة. يلا كيف بدنا ناخذ السيارة؟ الكل بده السيارة. ثنائي واحد بس رح يربح سيارة موديل 2015. بس مش سهل يوصلوا لها. كانت ما حنزل نطرد. اسألوا مرتي الجمعة 8:45 المساء على ال MTV.